أحييكم جميعا تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة أنا جئت إلى هذا اللقاء مستمعا، ولم أعلم أنه مطلوب مني أن أتحدث إليكم إلا منذ لقاء قريبا، فاعذروني جاء الحديث على غير ما تتوقعون. وإذا كان لي بالكلمة فلودي أن أؤكد على أن أحد أسباب تخلف هذه الأمة هو إكمال العمل الخيري الإسلامية العالمية. هناك رابطة العالم الإسلامي بمؤسساتها المختلفة، وهناك الأمانة العامة للمؤتمر الإسلامي. هذه المؤسسات لازمة وضرورية، لأن العالم الإسلامي يتعرض الآن لحملة إبادة كاملة، ولست مغاليا في ذلك. فالذي يقرأ سيل المنشورات الذي يصدر في كل يوم عن موقف العالم الغربي من الإسلام يدرك تمام الإدراك أننا في مواجهة حقيقية لحملة صليبية صهيونية جديدة تريد استئصال هذا الدين من على وجه الأرض. وعلى المسلمين، كل المسلمين، أن يتقدم كل منهم بما يستطيع للمساعدة على مواجهة هذه الحملة الشرسة. في جانب الإعلام فقط أذكر أن هناك سيل من الكتابات، مئات من الكتب تصدر في كل يوم، لها شقين. الشق الأول يدور حول محور أساسي مؤداه أنه بعد سقوط الشيوعية وانتهاء الحرب الباردة لم يعد هناك خطر على الحضارة الإسلامية، على الحضارة الغربية، إلا الإسلام. وهذا السيل من الكتابات يستعدي الغرب، حكومات وشعوب، للعمل ليل نهار من أجل استئصال الإسلام من قلوب وعقول المسلمين، وإجبار المسلمين على العيش بمنهج الحياة الغربية حتى يسهل عليهم التفاهم مع العالم الغربي. وأذكر من هذا النمط من الكتب كتاب نشر عام 97 ميلادي بعنوان المسلمون خلف الحصار الغربي، Behind the Siege. كتبه جراهام فولر، وهو نائب رئيس هيئة الاستخبارات الأمريكية، رجل ضليع في فهمه للسياسة الغربية. يقول لا بد من استئصال الإسلام من على وجه الأرض. ويبدأ الكتاب بتعريف الإسلام والغرب تعريف خاطئ تماما. يعتبر الإسلام كفر، يقول في معيار الفكر اليهودي المسيحي الإسلام كفر، والكفر لا يجوز له أن يمكن من الأرض بأي وسيلة. يقول لا بد من الحيلولة لوصول الإسلام إلى أي مقام من مقامات السلطة في العالم مهما كلفنا ذلك من أسباب، حتى لو دسنا بأقدامنا المبادئ التي ننادي بها من الديمقراطية والحرية وحقوق الإنسان. يتحدث الكتاب في فصلين متتاليين عن المشاكل التي سببها الإسلام للحضارة الغربية والمشاكل التي سببها الغرب للمسلمين. يتحدث عن إسقاط الخلافة الإسلامية وكيف أن الغرب خطط من أجل ذلك على مدى 3 قرون متواصلة. يقول كثير من المسلمين يتخيل أن الذي أسقط الخلافة هو كمال الترك، ويقول الحقيقة أن العالم الغربي خطط على مدى 3 قرون متواصلة من أجل إسقاط الخلافة الإسلامية، لأن هذا كان يشكل لنا هدفا استراتيجيا لا يمكن للغرب أن يتواجد بدونه. ويقول لولا أن شارل مارتيل أوقف زحف المسلمين في موقع طور واتيه لكان العالم الغربي بأسره الآن بأكمله الآن تحت هيمنة المسلمين. يتحدث عن زرع إسرائيل في المنطقة، وكيف أن الغرب يدعم هذا الكيان الغاصب، يدعمه ماليا وعسكريا وسياسيا وبدنيا بشريا. يقول لم تكن معركة واحدة بين العرب واليهود إلا وكان الغرب وجود فعلي في ساحة المعركة. يتحدث عن الحيلولة لقيام وحدة إسلامية، وفي الوقت الذي يتكتل فيه العالم في تكتلات بشرية كبيرة. يتحدث عن الحيلولة للوصول الإسلاميين إلى السلطة في تركيا، في الجزائر، في الصومال، في أفغانستان. يتحدث عن قضايا كثيرة، ثم ينتهي الكتاب يقول المشكلة ليست الإسلام والغرب ولكنها الإسلام في الغرب. يقول كيف يمكن لنا أن نتعايش مع 80 مليون مسلم في قلب أوروبا، 60 مليون في تركيا و20 مليون في باقي أوروبا الشرقية والغربية. كيف يمكن لنا أن نتعايش مع 80 مليون مسلم في قلب أوروبا و8 إلى 10 مليون من المسلمين في قلب أمريكا يرفضون التنازل عن أي قيمة إسلامية ويرفضون التعايش
بالمفاهيم الغربية والانصهار في معتقد الحضارة الغربية، ويتكاثرون بمعدلات أعلى منا، ولهم من المنطق ما يقنع كبار رجال الفكر عندنا بقبول الإسلام دينا. يقول لابد لنا من محاصرة المؤسسات الإسلامية في الغرب، لابد لنا من غلق الباب أمام الهجرة الإسلامية وفتحه على مصراعيه أمام أصحاب المعتقدات الأخرى. يقول لابد لنا من الحيلولة دون الانتشار الشديد للإسلام في الغرب. سيل آخر من الكتابات يريد تشويه حقيقة الإسلام. مئات من الكتب صدرت في العشر سنوات الماضية. كتاب صدر عن امرأة اسمها ميلر، جولييت ميلر، تقول كانت مراسلة لواشنطن بوست في القاهرة وعاشت في القاهرة 25 سنة. أصدرت كتاب بعنوان God has 99 names reporting from militant Middle East. الله له 99 اسم، وسجل هذا من عالم شرق أوسط يستعد أو يغلي للسداد للحرب. سيد من الكتابات، كتاب يصدر من أحد الكتاب الأمريكان يقول كيف يمكن لنا أن نواجه أكثر الأديان انتشارا في العالم الآن. كتاب ثالث التحدي للمسيحية واليهودية. سيد من الكتابات. ولا بد لنا من أن نكون على قدر المسؤولية وأن نقوم بواجبنا تجاه التوعية الإسلامية، لأنه في ظل هذه الحملة الشرسة نجد باعترافهم هم أن الإسلام هو أكثر الأديان انتشارا في العالم. ولكي يعني أزيل هذه الصورة الحالكة التي أردت أن أذكركم بها لكي أستحفز هممكم وأنادي يعني مواطن الدعوة في قلوبكم، أقول أن الإسلام الآن بالرغم من كل هذه الحرب الشرسة هو أكثر الأديان انتشارا في العالم. في دورة قامت بها الندوة في رومانيا من سنتين، لقيت شاب روماني من بيت مسيحي متعصب من الله تعالى عليه بالإسلام فأسلم. شاب لا زال في المرحلة الثانوية ويتحمل مسؤوليات التحدي من أهله في البيت ومن زملائه وأساتذته في المدرسة ومن رفاقه وأصدقائه في الشارع، ويقول الرجل أمنيتي أن أجد جامعة إسلامية تقبلني لكي أتعلم الإسلام من مصادره الصحيحة. يقول أنا أعلم أن في بوخارست جامعة بوخارست قسم الدراسات الشرقية ولكنه كله في يد اليهود، وأنا أريد أن أتعلم الإسلام من مصادره الصحيحة. من البشارات رجل مذيع في محطة ABC في أمريكا اسمه مايكل وولف من أب يهودي وأم مسيحية. كانت هوايته التنظر على الإسلام بمناسبة وغير مناسبة، فأرسل إليه شاب في المراحل الأولى من عمره، العشرينات أوائل العشرينات من عمره، شاب مسلم، أرسل له خطاب قال له يا أخي أنت كثير التنظر بالإسلام وتنظراتك لا أساس لها من الصحة، وأنا أنصحك أن تقرأ الإسلام من مصادره الصحيحة حتى يكون تنظرك له ما يدعمه ما يؤسسه. فكان ذلك سببا في أن يشجع هذا الرجل أن يقرأ القرآن الكريم في ترجمة، وأن يقرأ شيء من حياة الرسول صلى الله عليه وسلم، شيء من أقواله صلى الله عليه وسلم فيسلم. ويأتي هذا الرجل للحج ويسجل رحلة الحج كاملة. تبدأ الرحلة بموقف هذا الرجل في الصحراء والأذان من الحرم المكي الشريف، ويردد الأذان مع المؤذن، ثم يصلي على كثيب رملي، وبعد أن يسلم من الصلاة يقول أنا مايكل وولف من أب يهودي وأم مسيحية، ولكن حينما من الله تعالى علي بالإسلام أدركت أن رب اليهود ورب النصارى ورب المسلمين إله واحد أبدع هذا الكون بعلمه وحكمته وقدرته. ثم يبدأ يفصل رحلة الحج تفصيل يوصل القلب. ما معنى الميقات؟ ما معنى الإحرام؟ ما معنى الطواف؟ ما معنى السعي؟ ما معنى الوقوف بعرفات؟ ما معنى الذبح؟ ما معنى النحر؟ ما معنى الرجل؟ ما معنى الإفاضة؟ يشرح ذلك شرحا جميلا بمبرراته المنطقية العظيمة. ثم يخاطب رئيسه في المحطة بعد أن أنهى يعني إجراءات الحج كاملة، فيوجه له رئيس الشكر الجزيل، ورئيس يهودي أيضا، يوجه له الشكر الجزيل على نقل هذه الشعيرة الإسلامية، لأن هذه أماكن لا يدخلها غير المسلمين. ولكنه يريد أن يذيب هذا الجلال الذي أطلاه هذا الرجل على الإسلام باعترافه وبممارسته الصحيحة، فيقول له ولكني أشك أن هذا الرب الرحمن الرحيم الذي وقفتم تدعونه في ساحة عرفات سيغفر للمسلمين فقط، فإن رحمته تتسع أيضا لكل من اليهود والنصارى. سيل من الغربيين من كبار رجال الفكر
يدخلون الإسلام في كل يوم. من أوائل الذين كتبوا تحريضا للغرب على الإسلام والمسلمين نيكسون، بعد أن خرج بفضيحة ووترجيت كتب كتابا بعنوان انتهز الفرصة في عالم تحكمه قوة عالمية واحدة هي الولايات المتحدة الأمريكية. عنوان سيز ذا مومنت، انتهزوا الفرصة. وفي فصل من هذا الكتاب أساء إلى الإسلام والمسلمين إساءة بالغة. ثم بعد أقل من عام إذا به ينشر كتابا بعنوان ما بعد السلام Beyond Peace، يناقض نفسه مناقضة شديدة، ويقول في هذا الكتاب: علمتنا دروس التاريخ أنه ما من حضارة استطاعت أن تستمر بغير قيم روحية عليا وضوابط أخلاقية وسلوكية صحيحة. ويقول: وحضارتنا الغربية على الرغم من تفوقها العلمي والتقني ونجاحها الاقتصادي والعمراني وهيمنتها السياسية والعسكرية، حضارة تتآكل من داخلها. قال بتعبيره: نحن نعاني من الخواء الروحي. We suffer from spiritual emptiness. نعاني من الخواء الروحي. وجلس يعدد المشاكل في الحضارة الغربية، الحضارة الأمريكية. يقول: نحن نصرف سنويا أكثر من 14 مليار دولار على مقاومة الجريمة ومعدلات الجريمة في تصاعد مستمر. ننفق سنويا 8 إلى 10 مليار دولار على مقاومة الإدمان ومعدلات الإدمان في تصاعد مستمر. وجلس يعدد مشاكل كثيرة. يقول: أكثر من 60% من طلبة وطالبات المدارس الحكومية لا يعرفون لهم أبدا. نحن نعاني من تفكك الأسرة وتحلل المرأة وزعامة الأحداث وانتشار المشاكل الاجتماعية التي لا علاج لها. يقول في المقابل: ننظر إلى الحضارة الإسلامية وندرك أنها حضارة تخلفت علميا وتقنيا وانهارت اقتصاديا وسياسيا وعسكريا، ولكنها لا تزال تحتفظ بقيم روحية عليا وضوابط أخلاقية وسلوكية صحيحة. فعلى الحضارتين أن تتكاملا من أجل سعادة البشرية. حينما نشر هذا الكتاب بدأت الصحافة وأغلبها في يد اليهود تهاجمه مهاجمة شديدة وتقول: هذا الرجل فقد عقله. في خلال سنة من الزمن يغير رأيه 180 درجة. فعقد مؤتمرا صحفيا وقال: كان لي وأنا في البيت الأبيض مستشار اسمه روبرت كرين، رجل قانوني يحمل شهادة دكتوراه في دراسة الحضارات. قال: حينما خرجت من البيت الأبيض أخذت روبرت كرين مستشارا شخصيا لي، وحينما بدأت أكتب كتابي الأول طلبت من جهاز الاستخبارات الأمريكية موافاتي بملف كامل عن العالم الإسلامي والأصولية الإسلامية، فإذا بهم يزودوني بكونتينر. قال: ما كان لي أن أقرأه فأحلته إلى روبرت كرين. كلما أتصل به أريد أن أكتب الفصل عن العالم الإسلامي يقول: ما انتهيت من قراءتي بعد. فقال: خشيت أن أموت قبل أن يصدر الكتاب، فأخرجت الكتاب الأول بالفكر الذي عشت به في البيت الأبيض وخرجت به من البيت الأبيض. قال: حينما صدر الكتاب جاءني روبرت كرين يشد شعره ويقول له: هذا الكتاب جريمة سيجرمك عليها التاريخ أكثر من فضيحة ووترجيت. قال: لماذا؟ أليس هذا هو الفكر الذي عشنا به في البيت الأبيض وخرجنا به سويا من البيت الأبيض؟ قال: نعم. قال: ما الذي غيرك؟ قال: الملف الذي أحلته لي. كيف غيرك؟ قال: اقرأ هذا الموجز وتدرك كيف غيرني ذلك، ولكني بودي أن أسجي لك جزيل الشكر على إحالة هذا الأمر لي، فلم أكن أخدمه قراءة حتى عن الإسلام. منذ إسلامه ظل روبرت كرين يكتب مقال ثابت في أحد الدوريات الراقية اسمها نيو بروسبكتيف كوارترلي: ماذا يمكن للغرب أن يفيد من الإسلام؟ كيف يمكن للحضارة الغربية أن تستفيد من الإسلام؟ وهي كتابات راقية أسلم بها أعداد كبيرة من كبار المفكرين الغربيين. روبرت كرين يكتب أيضا في دورية إسلامية اسمها إسلاميكاس، تصدر عن سواس عن جامعة لندن ويحررها نفر من المسلمين المخلصين. يكتب كلاما راقيا عن هذا الدين ويصبح ذلك دعوة صامتة، دعوة غير مباشرة لهذا الكم الهائل من الأمم الضائعة في العالم. روبرت كرين وهو فرد أصبح بقلمه الجيد يقوم على دعوة راقية في العالم الغربي نحن أحوج الناس إليها وإلى اقتداء خطاه في الدعوة إلى هذا الدين بالكلمة الطيبة والحجة الواضحة والمنطق السوي. أنا كنت في أوروبا منذ شهر وأنا في الطائرة قرأت مقال لجراهام فولر، هذا نائب رئيس CIA، بالخط العريض في جريدة يومية أمريكية اسمها الهيرالد تريبيون، يقول: إذا أرادت أمريكا أن تقاوم الإرهاب
فعليها أن تعلن في قضايا المسلمين في كافة أنحاء العالم. ويهاجم أمريكا بقلم قاسي للغاية، ويوقع روبرت كرين النائب السابق لرئيس هيئة الاستخبارات الأمريكية، النائب السابق لمجلس الأمن القومي الأمريكي. فسألت حينما وصلت إلى بريطانيا، سألت ما الذي غير فكر هذا الرجل؟ فعلمت أن له ابنة تدرس العلوم السياسية في جامعة كامبريدج، وأن هذه الابنة تعلمت الإسلام من كتابات أبيها التي هاجم فيها الإسلام والمسلمين، فأسلمت وكتبت كتابا تعارض فكر أبيها، ويقول أن هذا المقال الذي نشره روبرت كرين، الذي نشره جراهام فولر في الهيرالد تريبيون، هو حصيلة تأثير هذه البنت على أبيها. قابلت امرأة اسمها كارين أرمسترونغ، تعلمت الإسلام من كتاب سلمان رشدي الساقط آيات شيطانية، فتكتب كتابا دفاعا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن بيت النبوة في أكثر من 800 صفحة، وتقول في مقدمة الكتاب: إذا كان للحضارة الغربية من ميزة فهي الموضوعية والعقلانية، ولكن يؤسفني أنه ما تأتي قضية من القضايا تخص الإسلام والمسلمين إلا والغرب يفقد فيها عقله وموضوعيته، وتدلل على ذلك بأمثلة كثيرة، ثم تدافع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن بيت النبوة في 800 صفحة. والله مراجع وحدها أكثر من 100 صفحة، كتاب من أرقى الكتب، محمد نبي الإسلام صلى الله عليه وسلم. أيها الأحباب، الجعبة فيها كثير من المآسي والآمال، ولكني لا أريد أن أطيل عليكم. التحدي أمام هذه الأمة يبلغ مداه، ولا يجوز لمسلم قادر على العطاء في هذا المكان أن يتأخر ولو لحظة. الكلمة الطيبة، الحجة الواضحة، المنطق السوي، الخطوة الصادقة لله سبحانه وتعالى. وخير ما يقوم بهذا العمل الآن هو هذه الندوة المباركة وأمثالها من المؤسسات الخيرية الإسلامية. أسأل الله تعالى أن يبارك في الجهود وأن يسدد الخطى وأن يعيننا جميعا على أن يكون لنا دور في هذا الجهاد الجديد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.